الوضعيه ما نقدرش نزيد فيها، صافي. لان علاش؟ حتى انا ضحيت، ما نكذبش عليك، ضحيت بزاف. الدراري staff ضحوا معايا، الدراري لعابه ضحوا بزاف. يعني ما مساكن راه normalement match ولا جوج تيقدر تموتيفيهم على la situation. هذا صبروا معنا 6 ديال les matchs، تبارك الله عليهم. هما ما انا باش ما نظلمهمش، باش ما نظلمش حتى اللعابه وما نظلمش حتى staff، ما نقدرش نزيد في هذه la situation هذه الصراحه، لانه المولوديه، ما نكذبش عليك، هذه المدينه، واخا جيت دابا presque 3 mois، ولات عندنا علاقة مزيانه مع الناس، مع الجمهور، مع بغينا نعطيو فيها الصراحه، والله العظيم بغينا نعطيو بزاف لهذه الفرقه، mais الله غالب، هادشي اللي كاين. ما كاينش ضغوطات على المكتب؟ ضغوطات على المكتب؟ المكتب، شوف، المكتب راه حنا في تواصل، المكتب داير الجهد ديالو، الله يحسن العوان، الظروف ديالهم حتى هما. وهذا انا بالعكس تنقدر الظروف، تنقدر كل شيء، mais الا ما قدروش راه ما قدروش. راه بالعكس كاين تواصل، كاين الناس تيتقاتلوا هذا، ولكن شوف، الظروف ديالهم هما اللي تيعرفوها. ما قدروش ما قدروش، ما غاديش ندخل لهم في الخدمة ديالهم. رسالة الجماهير. وهذا هو الجمهور، زعما الصراحة والله ما غاديش نقول له اسمح لينا ولا، لانه باقي اللعب، باقي الماتشات، ما ينزلوش يديهم، يبقاو مع الفرقه، يبقاو مع المولوديه، لان شوف، مشى عمر ولا مشى فلان ولا جا واحد اخر، تتبقى المولوديه كبر من كل شيء. خصنا الناس ديال المدينة كاملين يتعاونوا باش هذه الفرقة ما تستاهلش باش تلعب على المراكز الاخرى الصراحه، وغادي يكون الخير ان شاء الله. واش كتعتقدوا انه الجانب المادي هو اللي كيشكل عائق للاعبين؟ ما قادرينش يلعبوا، ما قادرينش يترينيو، ما قادرينش اصلا يتكونسونطراو؟ لا، الدراري تيلعبوا. واش شفتي الماتشات؟ الا شفتي الماتشات راه داروا des grands matchs. علاش تنقول لك الدراري تبارك الله عليهم، برافو عليهم. الماتش الاخر، الماتش الا رجعتي les 6 derniers matchs راه داروا des grands matchs. الدراري بالعكس مساكن حاضرين الراس ديالهم وخدامين وتيترينيو وتيسمعوا الهضرة وتيعطيو le maximum في ال terrain. ايوا قلت لك la situation هذه راه parce que تعتقد انهم كيبذلوا جهد، ولكن في التحفيزات والجانب المادي ربما حتى هو ما مساعدش في النتيجه. ربما، ولكن شوف، الدراري راه تبارك الله sont des professionnels. راه ملي تيدخلوا لل terrain ولاد الناس، رجاله، ما تيبقاوش يفكروا في داك الشيء، تيدخلوا تيتقاتلوا، تيعطيو à fond. الا ما جاتش النتيجة تتلقاهم مقلقين. راك عارف، اللاعب ملي تيدخل ال terrain ما تيبقاش يفكر لا في المادة ولا في حتى شي حاجه، وهذا هو اللاعب اللي تعول عليه. وهادو ولاد الناس صراحه، groupe عندي مزيان، تقدر تعول عليه، تقاتل معايا. ما نكذبش عليك، ما غاديش ننساهم، ولاد الناس. الحل شنو هو بالنسبة لك؟ الحل تاع هذا الشيء؟ الله اعلم، الحل عندهم، الحل ماشي انا هو اللي غندير الحل، الحل عند الاداره، ماشي عندي انا. نقدروا نقولوا بان المشكل تاع يعني الوضعية تاع المدرب هي المشكل الكبير اللي كيعاني؟ مشكل كبير، مشكل كبير. انا تنقول لك ضيعنا des points على هذا الشيء. des décisions خصهم يتخادوا في البلاصه، راه ما يمكنش، و sinon كاع المدربين غادي يطلعوا يشدوا التليفون وغادي مشاو ضاعوا لينا des points على هذه ال situation هذه. وهذا الشيء ما فهمتي، زعما راه كاين des matchs les 10 dernières minutes ولا شي حاجة خصك تاخذ des décisions اللي يقدروا يبدلوا لك الماتش. Parfois غير الماتش الاخر راه ما تيسمعنيش l'adjoint في التليفون، كيفاش غندوز انا ال message؟ ولا l'adjoint هو داير الجهد ديالو، ما يقدرش ياخذ شي حاجه، يدير des décisions من عنده، ما يمكنش، ما يمكنش. وقت التربصات ما كنتوش تفكروا باش تسويو هذه الوضعية في وقت التربصات؟ اش من وضعية؟ كنتو في وقت التربصات، وقت التوقف الدولي، علاش ما سويتوش هذه الوضعية وشفتوا شي حل خطير؟ انا ما كنتش عارف انا. لان باقي نزاعات مع المدرب السابق. وما ما في راسيش انا، ما عارفش. انا جيت قربت ال championnat، حتى ملي قربوا les matchs تنلقى هاد la situation. كما قلت لك، خديت وعود، المكتب تا هو راه داير جهدو، تيتقاتل باش يحل المشكل، وهذا الشيء اللي كاين. تا هما راه داروا اللي عليهم، peut-être ما لقاوش الحل، ما غادي نلوم حتى شي واحد، هذا الشيء اللي كاين. كنعتبروا هذا هو اخر لقاء الا ما سواش الوضعيه؟ في الوضعية هذه لا، هذه الوضعية ما نقدرش نزيد فيها الصراحه، non، ما نقدرش. هاد la situation، كانت شي حاجة اخرى مرحبا. شكرا.